أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تازيلم تل كاف زبرا كر تل كر رابشرو سيمبيسو روسو لامبشلو روسولو فازبدوات فد دواز بلام دل فد دل نون زبر الفنام فد دل نام بازبرين با دوازبدا بعد هپشميمهم بعدهم عين زبرا لم كري زبلا على بازبرين با دواتو زيدين بعدين ميم زينون من هپشميمهم منهم هپشميمهم ميم زبنون من كاف زبلام كل لام زبلا كلا ميم زبلا مل لام كري زبلا كلم الله هبشو كلم الله وزبر و را زبر را ورا فا زبر فا ورفع عين زبرا ورفع با زبرين با دوا زبر دا بعد هپش ميمهم بعدهم دا زبر طا را زبر را دارا جيم كري زبر جا دارا جا تاتو زيتين درجاتين وا زبر با ألف كري زبر وا تا زبر جاتي وآتي نون زبر ألف نام وآتينا عين زيريا إي سين زبر باسب إي سب نون زبر نام إي سبنا ميم زبر مر يا زبر يا مريا ميم زبر مل مريم با زبر يا بي يا زيري بي نون كري زبرنا بينا تازرتي بيناتي وازبر وا أزبر يا أي وأي يا زبدال يد وأيد نون كري زبرنا وأيدنا هبشو وأيدناه بادر بي ربشوارو بروح لمحل بروح قابشكو دالبشدو قودو سينزرسي قودوسي بروح القدسي